بركات بركات. انا ما خرجتش على جال، c'est vrai انا ماشي مجاهد باش نجيب البلاد، mais عطوني حقي، ماناش عايشين. يعني المطالب تاعها بقاو toujours les mêmes. ال pouvoir هذا راهو دار عفايس يعني ويقول التغيير والجزائر الجديده، mais احنا رانا نقولوا باللي مازال ما تبدل والو. وهاد الخطرة من اللي بداو انا معاه نخرج كي يحبس الحراك كل سقلت البلاد، دينا الحريه، الحرية التامه، المعنى الحريه، الاستقلال الكلام، الاستقلال السكنان، الاستقلال الحقره. احنا انحقرنا 70 سنة في عمري، شد ما شد.